Happy birthday to you. Happy birthday to you. سنة حلوة يا جميل. مو هيجي. ها؟ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Happy birthday To you. Happy birthday to you. هسه هسه. يلا. سنة حلوة يا فوفا، سنة حلوة يا فوفا. عيد ميلادي، صح صحي. بابا قومي، هسه وقت حليب. صار عمري. قومي قومي. نقص الكيكة. يلا خلينا نقص الكيكة، يلا. يلا. قص الكيكة. 1 2، يابا اني امها، تحاشر روحك يلا. بكل يلا. شيء. يلا. اوقف، يلا. أنا أقصها هم. هي غير هي تقص، هي إيه، قص. ويانا، عوف عوفه، ما تريد. يلا، واحد. انت شنو، عيد ميلادك تقصينها؟ انا امها. يلا. واحد، اثنين، ثلاثة. إيه. كل عام وانت بخير. إيه. كل عام وانت الاحلى. إيه. وانت العمر واغلى. إيه. شو كنت تكبر تأثرت. كم هتقولين انت؟ يابا شبيك شبيك، عيد ميلاد، والله عيد ميلاد. هاش بابا، عيد ميلادك عذرينا، احنا المفروض نسوي لك مكان، بس اول شيء رمضان، ثاني شيء الاوضاع مو إيه. تمام. إيه والله. فحبينا نحتفل بيك بهاي الاحتفاليه، ان شاء الله السنة الجاية نسوي لك عيد ميلاد حلو. والعلمك والعلمك هاي الكيكه هديه، مو بابا ولا ماما جابتها. يعني اقول لك تعال يمي، ها دا نسوي السحور انا وياك، اشوفك ايش تريد تاكل، انت قاعد تلعب لي ويا رفيف والكلب. يلا، عيون الذيب. هذا شنو هذا؟ احنا نخوف حتى ذيب، عيون الذيب، احنا نخوف. ايش دا تسوي انت وياه؟ كان لعبان يا رفيف، هو يدفع برفيف صار له ساعه. يلا يلا ادفع. عوفهم، خلي يلعبون سوا هم. تعال يلا بسكت، تعال انت وفوفه، تعال. شوف شلون واقف، شوف بس تصفق، يلا صفق صفق. شن قليلي وشن. يلا. شن قليلي وشن، يلا سوي شن قليلي. هلا هلا، شن قليلي شن قليلي، اموت علي يا حبيبي بسكت. عيون الذيب تخوف. طبعا الطريقة الوحيدة اللي اسكت بيها رفيف من تبكي كلمة بسكت. تخيلوا، وين بسكت؟ شنو الشعر هذا الحلو؟ تسابع جعلك هيجي عود. ها وين بسكت؟ بسكت وين؟ بقى تخيلوا وين بسكت؟ راح يجيب طوبة. بسكت بسكت وين؟ بسكت وين؟ راح يجيب طوبة طوبة. قولي قولي. يلا تعاي، ليش متعصبة؟ تروحين bye bye؟ ها من علمك bye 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 تروحين تجين؟ يلا قولي رفيف رفيف رفيف، بسكت تعال بسكوتة. هي هي، قولي قولي. نعسانة يا قلبي، عيني نعسانة، مسوية شبيحة، مسوية شبيحة انت ونعشتي. يلا يلا قوم، bye bye bye. سمعونا صفقة اليوم ميلادها، هلا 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 هلا، الليلة ميلاد حبيبي الليلة. تقول لك مو اليوم، مو اليوم. ها مو اليوم؟ مو اليوم عيد ميلادك؟ شو وقت عيد ميلادك؟ ها؟ شو وقت؟ قولي قولي دادا. قولي دادا دادا. هي دكتورة دكتورة تفحص سنونك، اوقف. شنو؟ تقول لك عندك سن مجروح. اخ، يلا يلا. يلا بابا رفيف، بابا رفيف رفيف فوفا، قولي ماما. ماما. قولي ماما. ماما. قولي ماما، لا اقوم اشلع اذاناتك هسه. قولي ماما. بابا بابا بابا. زين طيني بوسه بوسه. يلا. ها شو مسوين؟ انتم اثنيناتكم شوفوا اللي ماكل شحور منكم العب فيكم. لا بابا قاعدين شوف يا ماكل منكم السحور. ها انتبهوا، هي منو ماكل السحور مالتي؟ ها لا لا. دا تقول هو، دا تقول هو. ليش هو؟ ليش مو انتي؟ انت لو هو. ليش هو تقولين اكل السحور ذبيه براسه لين فقير؟ شوف. منو ماكل؟ احكي. هو وين عنده دينات؟ انت عندك دينات؟ انت ماكلهن؟ لا وروح ابوي، مو اني، انا صار سنين وياكم. ابوك قال مو أنا. وانت هم منو ماكلهن؟ انت بسكت؟ لو انت، انا حاط هنا جبنات، انت تاكل جبن؟ إذن انت سنون، انت قصاص. ما اشمر لك الطوبه، اثنينكم قصاص. ارجع ضلالو. شو مسوين ولكم؟ شو مسوين؟ يلا احكوا اثنينكم. يلا. ما ادري. تقول مو اني، مو اني هاي. نزلي وانت. ليش معنى هي تنزل هو لا؟ رفيف تعال، بس ارد احكاك حكايتين. تعال تعال تعالي تعالي تعالي، عافية، سم الله، ما شاء الله. تعالي باي علي باي، بس خلينا نحكياك، خلينا نحكياك. رفيف، رفيف ماما، البيجامه صارت كلها مرق هسه ورا ما اكلتي وشبعتي، الحمد لله. خل ابدل لك حبيبتي. عنوصي يابا، يا جماعه لو تدرون ليش تروح على الباب؟ تروح ببيت اهلي. كل ما تشوف الباب مفتوح تروح البيت اهلي. لا عنوصي، عنوصي عيب. ها سمع صوت الجهال. تعال عيب خطه، عيب عيب، تعال تعال ولك ولك عنيص. عافية ماما، عافية حبيبي، سد الباب. عافية عنوصي، عافية عافية ماما، عافية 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 شط، عافية شاطرة، سد الباب. يلا لبسك فستان حبيبي، انت حبيبي. لك شنو هالشعر هذا؟ عيني. لا عنوصي عنوصي عيب، عنوصي عنوصي عيب عيب ماما، ما عندنا بنات يوقفون بالباب. تعاي تعاي، وين بسكيت؟ انا اعرف دواك. وين بسكيت؟ وين بسكيت؟ يما فدوة، شنو هاي؟ انت ايش راح تسوي مشاويرك؟ ها؟ هذا عندي دوره مال دومنا، لازم. يا فدوة عيني. صار اسبوع نغلب. ايه. والله اريد قوي ببغداد ماكو. ايه. العراق كله ماكو. منجز، هذا منجز يابا. طبعا منجز، هذا بطوله مال دومنا. صدق ماكو، ما في ويا والله. اه يا ربي، حبايبي. يعني اللي ماكو واحد، ما حتى أقوى اللي واحد يعرف في يلعب العالم. دومنا، خاف واحد يتابعني دقوا علي يقول تعال دراويك الدومنا على اصولها. والله ما حد يغلبنا، ما حد جاي يغلبنا والله. صار لنا اسبوع من بدايه رمضان لهسه ما حد جاي يغلبنا. انا حجي فراس، اذا لعبنا الدنيا تشتعل. نفس الوجه يا ربي. حبيبي حبيبي، انا راح اعلمك الدومنه. هاي. من قد ما احب الدومنه بقى حتى تحديات كبيره لكنها اكبر. هاي الدومنه مالتنا، وين وديتها هاي؟ وين الدومنه؟ شنو ما أدري. ناتالي. منو؟ ناتاليا تانالا. يلا خذها وياك اليوم. وين حباب. الدومنة؟ لا ذبنها. لا لا ما ذبح. دانيا كمان. كمان. come come. اقول لك. كمان هذا this. اي شنو؟ this دومينو وينه؟ وين؟ ها. this وين؟ okay، بس لا ذبيتين. هلا، رحبنا رحبنا، وانا جابت لك اياها هدية. this. انا جابت لك اياها. yes، وين؟ 28. Oh yes، ها هلا عركه عدهم. ايه. ماما من الملاعين، على ابوها طالعه، على ابوها تلعب دومنا. شوف السيرة ما هاي بعد. ايه، ايش قد ما احبك جبت لك اياها. انا جبتها مو انت. احلف بالله انا مو جبت لك اياها هديه، ها؟ بابا كل شيء يضيع بالبيت. إيه. حتى تمارة تضيع ولا تضيع الدومنه. وش بابا، هاي الدومنه. الله يرحم، يلا عادي وياك. ايش فيك؟ خذها وياك، والله تحبك تحبك باع خطيه. بابا بعد شوفها. تحبك، خذها وياك، ايش فيك؟ والله لا تروح تمشي اخذها، يعني بعد ما تشوفينها اصلا كلها. إيه، صحيح والله. إيه، كلهم يقولون هيك لبات بالبدايه. يلا روحي bye bye ويا بابا. حلو، راقبيه راقبيه، عود راقبيه، شوفي تليفونه ويا من يحكي. بعد بابا تدري شلون تظلين بالبيت، مو زين تطلع عليك. ايه عيني إيه. شنو الدومنه؟ هاي دومنه بابا. إيه كافي كافي، هديت لك اياها، بعد عوفها لبنتك. لا بعد بعد. هذا واحد هناك انا شفته، ما اعرف وين ايانا. بعد وين؟ راح اللي بعد واحد راح اها راح. اوقفي اوقفي اوقفي، ماكو واحد يزحف هيجي. تعال اوقفي، ماكو واحد يزحف هيجي، مو هيجي الزحف ماما. تعال يلا، والان هم نسالها. هاي يوميه، هاي هذا صندوقي، صندوق الملاعين. هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ قولي قولي ماما، قولي ماما، قولي ماما. اوقفي اوقفي، بس باع عليه. قولي ماما. يلا اسمع اسمع وحده ماما. يلا، مو ام اسمي ماما. ها، مو أم. يلا قولي قولي، يلا قولي قولي ماما ماما. كيف؟ قولي قولي ماما. يلا بعدين بعدين وبعدين قولي ماما، قولي ماما. ما العب ما العب ما العب وياك، ما العب ما العب. شنو قوة؟ قولي ماما، قولي ماما. زمنها جاية جاية بعد شوية بتقول وق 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 وق. ماكو ماما ابد. يلا ها شكري شكري، يلا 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 يلا. هاي يوميا جايبه الالعاب هيك مالتها. تلعب ويا خالتها. كلها اكلت انا، صار لي يوم انا اكل بلاستيك. هات يلا هات هات، يلا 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 اكلها. الله، شنو هاي طعمها؟ برتقال ولا فراوله؟ طيبة طيبة كلش طيبة. تاكليها انتي؟ انتي ما تاكلين بلاستيك، بس انا اكل بلاستيك. هي ليش اجت تسوي وياك؟ هاي يوميا يجي 3 ساعات 4. اي الله يفخر لبنكم. ليش ما تنيميها مش بيتي يمك؟ لا اي ما اريد. ليش؟ وين راحت؟ تعاي رفيف تعاي، وين رحتي؟ رفيف تعال خليها اغني لك. إيه. قطعت من غصنها ايه وضيعت كل. شوف هذا، شوف هذا. كيف اغني؟ يا الله يا الله. يحبوك غير يحبوك. شبقه شبقني انت شبقني. جوك. هلا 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 هلا، بس خلنا دبت مميتها بالقاع. شوف ذول الاثنين. السلام عليكم السلام عليكم. شك شك، شيل مميتها حسين، مميتها. يا ابوي. وهذا خطيه. تعال تعال بسكت، تعال تعال بسكوت، تعال. ايه هلا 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 هلا. ما كنت بالصين ساعتين وجيت. تعال تعال تعال. بوسه بوسه، اقول له بوسه بوسه. يلا هلا. هلا هلا هلا. نزله نزله قولي نزله. ليش ليش؟ يا السلام عليكم. تعال انت هم، تعال تعال انت هم غنى. دي وخر عني، صار لي هواي اعرفك. ايه هلا هلا، خد في ايدك رفيف بس يجي اقول لك. ايه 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 تعاي انت همينه. والنار كلها تحاطه وقاعدة الطفلة هاي حبيبتك. ايه ايه ايه. عمر انت حبيبتي. واني جبت لك هديه. واني جبت لي. جبت لها. اني جبت لي. انت؟ ايه. جبت لك كيت كات. الذهب، وين الذهب؟ الو الو، شنو جبت لها؟ شنو؟ شنو جبت لها؟ شو ما ادري، ما تقبل تراويني انت. انا شو مدري. مو زين قاب يلا. ما غديك. طيبة؟ طيبة؟ هم؟ شو اكلك بعد؟ ايش عجب من يطلع يمي تظنين تنقين وتبكين واركض وراك يا جو الميزة القاك. لا مو زين الشاي. شو اكلك؟ ما يصير تاكلين خبز، اي شيء ما يصير تاكلين. لا شنو ما تاكل، شنو ما تاكل؟ هاتي شوي، طيب جبن مثلثات؟ جبن صايب؟ عمي دطينا اي شيء، خلينا نتعشى وياكم. جبن تبارك هيك؟ يلا هاك. لا حسين خطيه. ما تاكل مو زين. بسكت كلت؟ بسكت نايم. حبيبي كلت عمية انت هم؟ حبيبي انت، حبيبي قلبي. شنو هو بابا؟ انت صايمه؟ قولي لي. الشاي شاربها يصير؟ ايش عجب من هو طالع البكي والنوح يمي شنو ها عشا ايه شكو بيه؟ طيه طيه. مو زين. اعطيها شاي، اعطيها. اكل اكل والله ما سياح. لا ما ننطيها، ما ننطيها، خاف مو زين. شوية خطيه بنفسي. مو هواية. يلا يلا. فوق بتقي مجال؟ الاثنين. اه بابا رحم الله والديك. بالمناسبة خلص العيد ميلاد، سوينا له هيك عيد ميلاد بيناتنا بسيط شوي، الأوضاع يعني مو هالقد، بس الحمد لله والشكر، إن شاء الله تعدي وأمن وأمان عليكم وكل من يشوف هذا ال story يا رب. وإن شاء الله ربي يرزقكم الذرية الصالحة اللي محرومين بجاه هذا اليوم يا الله. وأكيد أشكر كل من إجاني، أنا أتذكر تفاصيل هذا اليوم، الفرحة كانت مسايعتني يوم جتي رفيف، والتهاني والتبريكات ومتابعاتي ومتابعين، الله يحفظكم يا ربي. أسأل الله يا رب يعطيكم الذرية الصالحة لكل محروم، ويخلي أولادكم اللي عندهم أولاد ويحفظهم إن شاء الله بإذن الله. بالإضافة لهذا يعني أتذكر هذا اليوم كل اللي إجوني، ما أستثني أحد، كل اللي كانوا وياي بالمستشفى، براء، مريم، شروق الحسن، أنا ما أريد أنسى أحد حتى لا حد يزعل مني، إلى هواية، وليان البياتي، ضي أختها الله يحفظهم يا رب ويخلي أولادهم، رنين حبيبتي، هواية هواية جوي، ما أني ما أريد أنسى أحد، شمس صباح الهلالي حبيبتي الله يرحم أبوك إن شاء الله، كل اللي إجاني بيوم الولادة وبارك لي، متابعيني الغاليين اللي متواصلين وياي، ما تدرون كانت هاي الأيام ايش قد حلوة، ايش قد حلوة كلش بشكل. إن شاء الله يا رب ترزق كل محروم ويخلي لكم أولادكم يا رب. شكرا لكل الرسائل اللي موجودة هسه، لأن كلش هواية باختصر مفيد، أني أحبكم وجزاكم الله ألف خير على هالرسائل الحلوة، إن شاء الله يخلي أولادكم يا رب. شكرا جزيلا، وكل عام وهي إن شاء الله بألف خير، والله يخليها لنا ويحفظها يا رب. وأحبكم كلش هواية، أخاف نسيت أحد أو ما ذكرت أحد، يعني لأن هواي هواي إجوا بيوم الولادة، فشكرا جزيلا كل من إجا وتواصل. وشكر خاص وجزيل لحبيبة قلبي أمنا، أم الكل، حبيبة عمري، ست نعام الربيعي حبيبتي، كل سبحات رفيف كانت على إيدها، حتى سبحة الأربعينية همينة كانت على إيدها، خلي رفيف يسبحها لأن نخاف يعني نسبحها. رفيف جتي وزنها 2 كيلو و700 غرام، الله ينطيها الصحة والعافية أم الكل، هذه الإنسانة الطيبة العظيمة الحبابة، فعلا احنا نحسها أمنا مو كذب، حتى معاملتها خارج التصوير وبالتصوير هي هذه معاملتها، تعاملنا كأنه أم إلنا. الله ينطيها الصحة والعافية حبيبتي، وإن شاء الله همينة، أخت رفيف اللي جاي راح تكون إن شاء الله السبحات على إيد ست نعام الربيع، الله يخليها إن شاء الله وطول العمر إلها يا رب. حبيبة قلبي خطية كانت تعوف شغلها تتعنى وتجي حتى تجي تسبح على رفيف، تخاف من عندي أسبحها لأن كلش صغيرة كانت رفيف، ناعمة يعني حتى ما شلون تلزمها وتسبحها وهيجي. حبيبة قلبي أبد ما أنسى مواقفك ماما، فدوى لعمرك الله يحفظك إن شاء الله. وحتى لا أنسى شكر وتقدير إلى مستشفى القديس رافائيل للراهبات اللي هي بالكرادة داخل، وأحلى تحية حب واحترام إلى دكتورتي الغالية اللي شالعة قلبها أني، دكتورة آيات أكرم العبيدي حبيبة قلبي، الله يحفظها ويخليها إن شاء الله. كلش تعبت وياي لأن كنت أول حمل أخاف، كل شوي خابرة خطية بال5 الصبح، بال6، بال4، بال3، بال2. هذه الإنسان اللي أنا أقول عليها، أم وجه الخير، ما شاء الله النور اللي بإيدها واللي بوجهها، الله يحفظها ويسلمها حبيبتي دكتورة آيات أكرم العبيدي. هواية من متابعاتي راجعوها ما شاء الله، شافوا نتائج حلوة عندها، أحبها كلش هواية، طيبة، روحها حلوة، إنسانيا قبل ما تكون دكتورة، إنسانيا للأمانة أني أحمد بيها وين ما أروح، الله يحفظها ويخليها لأولادها ولبيتها يا رب.